قبل بدء هذا الفيديو لا تنسوا الاستغفار وذكر الله كثير والصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. ما تنسوش اذا استفاديتوا خلوا لنا تعليق وبارطاجونا هذا الفيديو. اليوم 18 جونفي 2026. قطع العمولات في كامل الولايات راهم يختلفوا من ولايه لولايه، لذلك رانا نطلبوا منكم دائما باش تكتبوا لنا سعر البيع والشراء في الولايه تاعكم. دي فوا في سوق واحد تلقى شحال من بري. $100 اليوم تقدر تبيعها 2,350 حتى 2,360. إنصوم كبيرة في بعض الولايات يشروا عليك 2,370. كي تشري عليهم نتايا تشري عليهم 2,400. €100 اليوم تقدر تبيعها 2,775 حتى 2,785. كي تشري عليهم نتايا تشري عليهم 2,800 حتى 2,810,000. 100 باوند اليوم تقدر تبيعها 3,100,000. كي تشري عليهم نتايا تشري عليهم 3,150,000.